هو ده المشهد اللي احنا مستنيينه، أصعب وآخر مشهد، واللي مزود التحدي إن احنا لازم نخلص تصوير قبل ما الشمس تنزل. أنا عارف إن أنتوا قدها. قدها؟ قدها. يلا بينا. مشهد 87 لقطة 13 أول مرة. أكشن. كات. أنت إزاي تقولي كات؟ أنا آسفة، بس في واحد في جيش عزام لابس خوذة فيها ريش أسود، والمفروض إن الريش الأسود ده بتاع جيش حسن. ذوقه كده يا صوفي، بيحب الأسود. ما ينفعش، ده مشكلة في الكونتينيونيتي. كونتينيوتي؟ صوفي، أنت عارفة إن النهارده آخر يوم تصوير، الميزانية خلصت، وحتى لو معانا فلوس مش هنعرف ناخد اللوكيشن ده تاني. يعني لما خلصناش تصوير قبل ما الشمس تنزل هنعلن افلاسنا والفيلم هيبوظ. ما حضرتك بتدفع لي عشان اصحح لك في الاخطاء دي. يلا يا جماعه نغير الخوذ. في السينما يتم تصوير نفس المشهد في أوقات مختلفة من اليوم، وربما في أيام مختلفة كذلك، فمن الطبيعي أن يتغير الكثير من الأشياء مثل المكياج، الملابس، شكل الشعر، أدوات المشهد، أماكن وقوف الممثلين والإضاءة. هذا ما يسمى بالكونتينيوتي، ومعناها أن تكون اللقطات المتتالية في الفيلم منطقية ومترابطة وخالية من الأخطاء التي يمكن أن يلاحظها الجمهور. هذه هي مهمة The Script Supervisor أو السكريبتي، التأكد أن كل شيء في مكانه، وأن اللقطات التي تم تصويرها في أوقات مختلفة ستكون متناسقة ودون أي أخطاء. أخطاء مثل تصوير لقطة والبطلة ترتدي قبعة لم تكن موجودة في اللقطة السابقة، أو البطل ارتدى قميصاً بلون مختلف لنفس المشهد، أو أن اللوحة التي كانت على الحائط اختفت. كل هذه الأخطاء وغيرها كانت تكتشف بعد التصوير، مما يؤدي لإعادة تصوير المشهد، وهو ما يعني دفع أموال إضافية. من هنا جاءت الحاجة لهذه الوظيفة. يلا نجهز. and action. لو تحاربنا أنا وإنت راس براس بالنيابة عن جيوشنا، إحنا ممكن نوفر عليهم دم كتير. أوعدك بعد ما أخلص عليك ما راح أوفر أي نقطة دم من جيشك. كات. انا بس اللي اقول كات واكشن في اللوكيشن ده، لو قلت كات تاني هتترفدي. انا اسفة جدا، وبعدين انا شفت حاجة كده ما ينفعش اسكت عليها يعني. ها، الشراب اللي لابسه عزام ده لونه ابيض، واحنا شفناه في المشهد اللي قبل كده، اللي كان بيتصور يوم الخميس اللي فات وهو بيلبس زيه العسكري عشان يستعد للمقابلة، وكان لابس شراب لونه كراهات. غيره، هنعتبره غيره يا ستي. هيلبس نفس الشراب طول المشهد يعني؟ ده حتى ريحته تبقى وحشه. بس مش منطقي يعني، هو في ايه ولا في ايه؟ ده عنده مقابلة ممكن تمنع الحرب. هنصلحه في البوست، هنصلحه بالجرافيكس. ايه هو سحر ولا ايه؟ غير الشراب يا عزام، غير الشراب، الشمس بتروح مني. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن أخطاء ساذجة حدثت في أفلام عظيمة. مشهد 87 لقطة 29 رابع مرة. اكشن. استاذ عبود. لا. هو ايه اللي لا؟ بكلمك على فكرة. نعم يا صوفي. هو الفيلم ده مش في العصر الروماني؟ ايوه. طيب امال الموبايل في حزام حسن ده بيعمل ايه؟ كات. في الحلقة الرابعة من الموسم الثامن من المسلسل الشهير Game of Thrones، الذي تدور أحداثه في عصور أقرب للعصور الوسطى، شاهد الجمهور لقطة شديدة الغرابة. كان هناك كوب قهوة ستاربكس أمام دينيريس تارجيريان. كان أحد الممثلين أثناء فترات الراحة يشرب قهوته، ومع إعادة التصوير نسي الكوب على المائدة، ولم يلاحظه أحد من فريق العمل ولا السكريبت طبعاً، لكن الجمهور لاحظ، وأصبح الأمر مثاراً للسخرية على كل وسائل التواصل الاجتماعي. فيلم سبايدر مان أحد أنجح أفلام مارفل، والذي اكتسح شباك التذاكر محققاً أكثر من 800 مليون دولار، لا يخلو أيضاً من أخطاء كارثية. مثلاً في المشهد الكوميدي الذي يستكشف فيه بيتر قواه داخل غرفته، يطلق شباكه لجذب أحد المصابيح فينكسر. المضحك أننا في اللقطة التالية عندما تطرق العمة ماي باب غرفة بيتر لمعرفة سبب هذا الضجيج، نجد المصباح سليماً كما كان في نفس مكانه.
هذا لم يكن الخطأ الوحيد، ففي المشهد الذي تتعرض فيه ماري جين إلى هجوم من 4 رجال، يظهر سبايدر مان لإنقاذها ويلقي باثنين منهما نحو نافذتين خلف ماري وينكسر الزجاج. لكننا في اللقطة التالية سنجد النافذتين سليمتين تماماً. ربما هذه الأخطاء غير ملحوظة لأننا ننتبه لأشياء أخرى أكثر أهمية في المشهد. كم مرة شاهدت فيلم هوم ألون؟ هذا الفيلم الذي اعتدنا مشاهدته كل عام في عيد الميلاد فيه أخطاء أيضاً. هل لاحظت مثلاً المشهد الذي ينزلق فيه كيفن بمزلجته على السلالم؟ نجد في إحدى اللقطات باب بيته مفتوحاً بشكل جزئي، بينما نجده في اللقطة التالية مفتوحاً تماماً دون تدخل من أي أحد. ماذا عن فيلم The Matrix الذي حصل على 4 جوائز أوسكار وحقق قرابة 500 مليون دولار أرباح حول العالم؟ هل تتصور وجود أخطاء من هذا النوع في فيلم كهذا؟ في هذا المشهد مثلاً نجد ترينيتي تصوب المسدس في اللقطة المقربة نحو صدغ أحد العملاء. في اللقطة الواسعة التالية لنفس المشهد ونحن نرى الحدث من زاوية أخرى نجدها تصوب المسدس نحو رأسه. خطأ بسيط ولكنه يبقى خطأ. لكن أكثر الأخطاء إثارة للضحك نجدها في فيلم بول فيكشن للمخرج كوينتين تارانتينو بيغلط؟ في أحد المشاهد نجد الحائط خلف جولز وفينسنت مليء بآثار الرصاصات. في المشهد التالي يبدأ إطلاق النار عليهما. كان من المفترض أن لا نرى أي آثار للرصاص إلا بعد إطلاق النار. الجندي اللي واقف هناك ده لابس ساعة. كات في واحد بيشرب سيجارة. كات في واحد من الكرو طلع في الكادر. كات أحد الأخطاء البدائية هو أن يظهر طاقم العمل في مشاهد الفيلم. هذا يفسد المشهد بالكامل لأننا من المفترض أن نندمج مع القصة وننسى أننا نشاهد فيلماً، وهو ما حدث في أحد مشاهد فيلم باد بويز. ففي مشهد القتال بين شخصيتي باك وميك أراد مخرج الفيلم تصوير المشهد من زوايا مختلفة في نفس الوقت لتنتج عن ذلك واحدة من أكثر أخطاء الأفلام السذاجة وطرافة، وهي ظهور أحد المصورين بوضوح في إحدى لقطات المشهد. أما في فيلم بريف هارت الذي تدور أحداثه في القرن 13 فلم يظهر أحد فريق العمل فقط وإنما السيارة كاملة. سيارة حديثة ظهرت في معركة تدور في القرن 13. عزام كان رافع ايده اليمين في اللقطة اللي قبلها. لا بقى كده كفاية، الشمس بتروح مني، ما صورتش حاجة عليها القيمة. أنا بشوف شغلي. شغلك ده هيودينا في داهية. أنا بقالي 3 ساعات ما بعملش حاجة هنا غير إني بصحح لكم في الأخطاء عشان سيادتك وفريق الإنتاج مش شايفين شغلكم. لا أنا شايف شغلي، أنت اللي أوفر. شكلك كده عايز الناس يتريقوا على فيلمك نفس ما اتريقوا على قهوة ستاربكس في جيم اوف ثرونز. بقول لك إيه، أنت مرفوضة. إيه؟ أنت مرفوضة. اتفضلي اطلعي بره ومالكيش فلوس عندنا كمان. اهدى كده يا استاذ عبود، انا بهزر معاك، وبعدين الشغل كله على العلم. بسم الله ما شاء الله. بعد كده أي غلط تشوفيه تعديه. طبعا كله بيتصلح في البوست. أيوة كده. يلا نجهز. في فيلم The Wizard of Oz الذي يعد أحد أعظم كلاسيكيات السينما نجد في أحد المشاهد بطلة الفيلم دوروثي وهي تسقط في حظيرة الخنازير، وبالتالي من المفترض أن تتسخ ملابسها. لكن في اللقطات التالية التي يهرع إليها بيرت ويلتقطها نجد فستانها نظيفاً كأنها لم تسقط منذ ثوان في الطين. كان من المفترض أن يتسخ فستانها بعض الشيء ليبدو المشهد منطقياً وواقعياً، أما شعر دوروثي فكان لغزاً. فعندما تقابل سكيركرو نراه أحياناً قصيراً فوق مستوى الكتف، وفي مشهد آخر يطول فجأة بلا سبب. وفي فيلم بيوتي أند ذا بيست نرى صفحة من الكتاب الذي تقرأه بيل تحتوي على رسوم بطول الصفحة، لكنها حين تلتقي بجاتسون لاحقاً يسألها باستنكار:
كيف تتحمل قراءة كتاب لا يحتوي على أي صور؟ خطأ غريب. How can you read this? There's no pictures. وعندما يتعلق الأمر بواحد من أكثر مسلسلات السيتكوم شعبية وهو فريندز، نجده لا يخلو من أخطاء ساذجة لم نشعر بها بسبب كاريزما الأبطال والكوميديا الطاغية على أحداث المسلسل. في حلقة من المسلسل بعنوان The One Where Ross Finds Out، تعرف ريتشل أن حبيبها السابق روس ينوي هو وصديقته الجديدة جولي تبني قطة جديدة. عبر لقطات المشهد نجد أن القلادة التي ترتديها ريتشل تختفي ثم تظهر مجدداً ثم تعاود الاختفاء مجدداً. من الصعب أن ننتبه لهذا الخطأ لأننا مشغولون برد فعل ريتشل، وهل ستتمكن من إخفاء غيرتها على حبيبها السابق أم لا؟ أخطاء الكونتينيوتي موجودة كذلك في السينما العربية. أفلام شهيرة أحببناها بها العديد من الأخطاء البسيطة أو الكارثية. مثلاً في فيلم صغيرة على الحب يسكب صلاح المياه على خطيبته سميحة ظناً منه أن من يطرق الباب هم جيرانه من الأطفال الذين تعمدوا مضايقته. في اللقطة التالية عندما تدخل سميحة شقة صلاح نجد ملابسها قد جفت وكذلك شعرها. مستحيل أن تجف الملابس والشعر بهذه السرعة رغم تظاهر سعاد حسني بأنها تجففها بمنديل. وفي مشهد من فيلم الإرهاب والكباب يتبدل موقع العلم المصري خلف وزير الداخلية دون مبرر في لقطتين من المشهد نفسه. وفي مشهد من فيلم ميكروفون يغني فيه خالد أبو النجا نراه في إحدى اللقطات ينتزع الميكروفون من حامله، وفي اللقطة التالية نرى الميكروفون مثبت على الحامل كما كان. وفي فيلم على جثتي من المفترض أن يكون بطل الفيلم رؤوف متخف ولا يراه أحد لأنه مجرد روح هائمة، إلا أن ممرضتين تظهران في إحدى اللقطات وهما تنظران إليه. أما أحد أطرف الأخطاء وأكثرها سذاجة في الأفلام المصرية فهي من نصيب فيلم ألف مبروك. ففي المشهد الذي تتحدث فيه علا إلى حبيبها كريم بالفيديو عبر ما يفترض أنه تطبيق للمحادثات الإلكترونية نجد أنها تستخدم برنامج ويندوز ميديا بلاير، وهو ما نعلم جميعاً أنه يستحيل التحدث من خلاله. صوفي، مش المفروض حسن وعزام بينصابوا باللقطة اللي بعد هاي؟ المفروض. طيب ليش هلأ هن منصابين؟ وليش جايبون هيك موسخة؟ المفروض هيدي اللقطة تكون بعد المبارزة. هيك في مشكلة بالكونتينيوتي. ما هي مش هتبان قوي يعني، وبعدين لو بانت نبقى نظبطها في البوست. مشهد 87 لقطة 6 10 مرات. يلا نجهز يا جماعة. أكشن. أوعدك بعد ما أخلص عليك ما راح أفرط في أي نقطة دم من جيشك. وانا موافق. صوفي، حامل لك لكات طالع بالكادر. عادي نظبطها في البوست. عبود، هيك الفيلم حيخرب. ريتا ما عنديش وقت، لازم أخلص. كات. هايل. اللي بعده. كات. الحمد لله خلصنا ولحقنا الشمس. عبود، انت موت فلاديمير على ايد فرديناند. إيه المشكلة؟ بس هذا مش السكريبت. ما أنا غيرت السكريبت عشان أكسب وقت وأنجز الدنيا أخلص. بس يعني ما بعرف كيف بدي اقول لك اياها، بس في مشكلة بالحبكة هيك. مشكلة إيه؟ المفروض يكون في نبوءة مبنية عليها القصة، يعني فلاديمير هو اللي لازم يفوز بالآخر. بس عبود احنا خلصنا تصوير المشهد، ما نبي نعيده مرة ثانية. والهانم صوفي فين؟ نايمة؟ مع الأسف هذيك لا نايمة. ما عندها إلا كت وكت، وإذا تعبت قالت كونتينيوتي. هناك نوع مختلف من الأخطاء لا يمكن التساهل معه، وهي الأخطاء التي تؤثر على مسار الفيلم والأحداث، والتي سيلاحظها الجمهور بالتأكيد، وهي ما يعرف بالبلوت هولز أو ثغرات الحبكة. فيلم تايتانيك أكثر الأفلام ترشيحاً لجوائز الأوسكار وأكثرها حصولاً عليها، وأول فيلم يتخطى حاجز $1,000,000,000 في شباك التذاكر.
وأحد أكثر الأفلام الأيقونية في تاريخ السينما. به ثغرة واضحة أثارت موجة واسعة من الانتقادات، وهي اختيار مخرج الفيلم للنهاية المأساوية لجاك بتجمده في المحيط أثناء تشبثه بالقطعة الخشبية التي استقرت عليها روز. تلك القطعة الخشبية كانت تسع ل2، وكان يمكن لجاك أن يصعد عليها وينجو مثل روز. وفي سلسلة هاري بوتر سمعنا على لسان الكثير من أبطال الفيلم أن هاري بوتر يمتلك نفس عيني والدته، عينان خضراوان اللون. لكن في الجزء الثاني من فيلم هاري بوتر and the Deathly Hallows نرى ليلي والدة هاري بوتر في صغرها، ونفاجأ بأن لون عينيها بنياً وليس أخضر كابنها هاري، ثغرة قاتلة في الحبكة الرئيسية للقصة. نقول إن النبوءة كانت غلط. ما هي إذا كانت غلط ليش بلش الفيلم من الأساس يا عبود؟ يا جماعة أنا شايف إن إحنا نصور لنا مشهد نجيب فيه العرافة وخليها تتنبأ بموت فلاديمير. لو العرافة عايشة لين الحين كانوا راحوا سألوها وقالوا لها وين الأرض اللي فيها كنوز. كذب المنجمون ولا صدقوا. ما بينفع يا عبود، كله من صوفي، الهنا مش شايفة شغلها. ما فيك تلومها هلأ، ما أنت قلت لك كل شيء بنظبطه بالبوست. هنظبط الحبكة إزاي في البوست؟ إذا ارتدى الممثلون الملابس الخاطئة فهذه مسؤولية قسم الملابس، وإذا تم تصويرهم بهذه الملابس فهذه مسؤولية السكريبتي، وإذا عرض المشهد على الشاشة فهذه بالتأكيد مسؤولية المخرج. قد يظن البعض أن السكريبتي له الحق في إعادة تصوير أحد المشاهد الخاطئة. الحقيقة أنه لا يملك هذه الصلاحية، دوره فقط هو الإشارة لوجود الخطأ، لكن إعادة التصوير تبقى قرار المخرج. طيب ما تيجي نقول إنه ده كله كان حلم. ومين اللي بيحلم؟ فلاديمير؟ بيحلم بحلم فيه أحداث هو مش فيها؟ لماذا يبقي المخرج على مشهد به خطأ؟ أحياناً يتم قبول الأخطاء في مقابل أن المشهد تم تصويره جيداً، أو أن أداء الممثلين في اللقطة كان مثالياً. مثلاً في مشهد اختطاف ماري في فيلم سبايدر مان، بالتأكيد نحن مشغولون بمحاولات إنقاذها وبشجاعة البطل، ولن نهتم بما حدث للنوافذ المهشمة. هل لاحظت هذا المشهد فعلاً عندما شاهدت الفيلم؟ وأحياناً كما في وضعنا الحالي يكون السبب متعلقاً بالإنتاج والميزانية وعدد أيام التصوير. عزام قول جملتك. الليل ليل، أخذت قرارك في المواجهة ولا لا يا فلاديمير؟ حلو، دي هتحل النقلة اللي هتحصل من الصبح بالليل كأن الوقت فات. حسن قول جملتك. أنا بقول له بتم معاك لآخر الفجر يا فيرديناند. شي أوكي مخرج؟ حلو، إن شاء الله مش هنقعد لحد الفجر. يلا جاهزين؟ يلا أكشن. الأخطاء تحدث، أما حجم هذه الأخطاء ومرات ظهورها على الشاشة فيتفاوت بين مخرج وآخر. هناك مخرجون مهووسون بالكونتينيوتي مثل ديفيد فينشر الذي نادراً ما نجد في أفلامه أخطاء. السكريبتي كريستين كالي والتي عملت في فيلم زودياك مع فينشر كانت سعيدة لأنها تعمل مع شخص لديه نفس الهوس بالتفاصيل، والأهم لديه مطلق الحرية من جهة الإنتاج للعمل على الفيلم مهما كلفت الميزانية. في هذا الفيلم كان مطلوباً من كريستين أن تتابع كل شيء ليخرج بالطريقة الصحيحة، أن تكون ملابس الممثلين في المشاهد مشابهة لملابس الضحايا الأصليين للقاتل المتسلسل الذي يدور حوله الفيلم. بل ووصل الهوس في التفاصيل أنه في أحد المشاهد التي تدور في قاعة السينما كان عليها أن تتابع ملابس المتفرجين الذين زاد عددهم عن 600 متفرج، ليكون مظهرهم، ملابسهم وتصفيفات الشعر ملائمة لحقبة السبعينيات التي تدور فيها أحداث الفيلم، رغم أنهم جميعاً جالسون في الظلام ولن يظهر سوى الجزء العلوي فقط من أجسادهم. على النقيض هناك مخرجون امتلأت بعض أفلامهم بكم مهول من الأنواع المختلفة من الأخطاء، رغم أنها حققت نجاحاً جماهيرياً ساحقاً. على رأس قائمة هؤلاء المخرجين يأتي المخرج الكبير ستيفن سبيلبرغ، الذي زاد عدد الأخطاء في فيلم جوراسيك بارك عن 200 خطأ، منها ظهور بعض معدات التصوير في مشاهد متفرقة،
وظهور يدي أحد طاقم عمل الفيلم في مشهد مهاجمة جوفري للتخفيف من حدة سقوطه على الأرض. في أحد المشاهد عندما يهاجم الديناصور جوفري بينما يتمسك به مالدون في محاولة لإنقاذه، في اللقطة الواسعة نرى قبعة مالدون وقد خلعت عنه، وفي اللقطة القريبة التالية نراه وقد ارتداها مجدداً. ريتا عملت مونتاج سريع للمشهد، تعالي نشوفه كده. اوعدك بعد ما اخلص عليك ما راح اوفر اي نقطة دم من جيشك. هالليل ليل اخذت قرار المواجهه ولا لا يا فلاديمير؟ انا معاك لاخر الفجر يا فيرديناند. ريتا هو ليه عزام لابس خوذة حسن؟ عادي، بتزبط بالبوست. ريتا هو احنا ليه طالعين في الفريم؟ أنا اللي رح لك يا عبود. البوست صح؟ بالبوست طبعاً. البوست ده غريب قوي يا ريتا. إيه يا عبود، قوي. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.